السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حياكم مولا يا أحبابي، أتمنى يا رب تكونوا بخير. أهلا بكم مع أحمد صالح، وبلقاء جديد رح نتعلم من خلاله مهارات تصميم واجهات المشاريع الاحترافية باستخدام برنامج مايكروسوفت باوربوينت، أيا يكن مجالك، طالب جامعي، على أبواب تخرج، محاضر، مدرب، مدرس، بروفايل شركة، مسوق مبيعات، والعديد من التخصصات يلي منحتاج فيهم إلى تصميم مشاريعنا وعروضنا التقديمية. لذلك لابد من الاعتناء بمركز الانطلاق الرئيسي والهوية البصرية، وهو السلايد الأول، واجهة المشروع. فكيف ممكن نطلع ونحصل على واجهات مشاريع احترافية ومن خلالها نبني ارتباطات متكاملة مع كل مفاصل المشروع؟ هذا رح يكون محور لقائي مع حضراتكم اليوم، فأتمنى منكم تكرما الدعم قبل ما نبدأ بهذا اللقاء من خلال الضغط على مفتاح اللايك وترك التعليقات ونعمل مشاركة لهذا الفيديو. وأيضا إذا كنت ضيف جديد على قناتنا بنتشرف فيك، اضغط مفتاح الاشتراك وفعل مفتاح الجرس ليصلك من أحمد صالح كل جديد. ويلا مباشرة لحتى نبدأ مع بعض يا أحباء بلقائنا المتميز والحصري والجديد والإبداعي في برنامجنا الممتع مايكروسوفت باوربوينت. أهلا ومرحبا بكم يا أصدقائي. مثل ما شايفين نحن الآن في برنامج باوربوينت وبواجهة اللغة العربية، وهذا بناء أيضا على رغباتكم وتلبية لكل ما ترغبون وتحتاجون. بداية مثل ما كنت أتكلم باللقاءات السابقة، لابد أول شيء من تحليل المشروع ومعرفة العنوان ونبذة حول المشروع، وأيضا الأقسام الرئيسية لهذا المشروع، واختيار الأيقونات لربطها مع منصات التواصل الاجتماعي، وأيضا أيقونات معبرة عن الأقسام بحد ذاتها. وأيضا إذا كنت حابب أنك تقدم العرض التقديمي بأكثر من لغة، فأنك تختار مفاتيح الأرابيك والإنجليش، الفرنسي، التركي، إسباني، أي شيء بدك إياه. تجهز هذه المفاتيح عشان تعمل أيضا ارتباطات لتعريب المشروع أو تحوله لغة إنجليزية، بحيث أن العميل يلي رح تقدم له هذا المشروع مجرد ما يضغط على أي لغة هو يختارها، يبدأ المشروع بسرد كامل لشرائحه وأقسامه باللغة يلي بيختارها. فخلونا نبدأ مباشرة بتصميمنا لهذا اليوم. بعد ما قمنا بتجهيز الماتريال والمواد الرئيسية اللي تبني عليه تفاصيل المشروع، رح أبدأ بالنقر باليمين ونختار شريحة جديدة ونختار شريحة فارغة رح نصمم فيها المشروع. رح أتوجه إلى قائمة الإدراج ومن صور، ومن هذا الجهاز أو صور مخزنة أو صور عبر الإنترنت، المهم أنك تبدأ باختيار صورة. أنا كنت مجهز بموقع البيكساباي هذه الصورة رح نختارها اليوم. أنقر باليمين وبتوجه إلى نسخ الصورة مباشرة. طبعا أنت بيكون مجهز صورياتك ضمن مجلد الخاص بملحقات المشروع. رح أنقر باليمين ونختار لصق للصورة. رح أتوجه الآن إلى قائمة تنسيق الصورة، ومن قص بنختار نسبة عرض إلى ارتفاع اللي هي 16:9. نسحب الصورة إلى الزاوية وبنقر مع السحب عشان أنا أكبر الصورة بمساحة تغطي فراغ الشريحة بالضبط. لاحظ الآن راح أعمل دبليكيت للصورة وأسحبها خارج الشريحة، راح تلزمني بعد قليل. الصورة الرئيسية راح أنقر عليها باليمين ومنتوجه إلى تنسيق الصورة، ورح نتوجه إلى الخصائص والتأثيرات والتنسيقات ونشوف من تحسين الصورة شو ممكن نحن نشتغل. أول تأثير رح نضبطه هو موضوع الحدة والنعومة، يعني هو موضوع تأثير الضبابية أو البلور. ممتاز. وبجي إلى الخيار الأسفل منه موضوع السطوع، ورح نعطي بعض العتامة للصورة. رح أرجع وأخذ الصورة الأصلية وبنحطها بهذا المكان بالشريحة بالضبط. بتوجه إلى قص وبنجي إلى قص على هيئة شكل، وبنختار المستطيل ذو الزوايا المستديرة، فبحرك بالزوايا بعض الشيء. جميل جدا. أضغط كنترول مع الشيفت ومنحرك للداخل ومنحرك للداخل. تمام بهذا الشكل. فبيكون احنا حصلنا على الخلفية اللي فيها ضبابية والصورة الرئيسية بهذا الشكل بالأمام. رح نقلل من نسبة الالتفاف الزوايا
تمام بهذا الشكل، وبتوجه إلى أحد اختيارات الظل وبنختار ظل مناسب وليكن معي بهذه الزاوية. رح نقلل الشفافية ونزيد الضبابية شوي. الفكرة أني أنا أجهز منطقة العزل مثل ما أنا شايفين بالضبط يا أحباب. رح نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار الشكل البيضاوي ذو الزوايا المستديرة، وأيضا برسم شكل مطابق تماما لصورتنا. والبرنامج بنلاحظ أنه بيساعدني بإشارات السناب لحتى أوصل عند الحواف. تمام مثل ما شاهدنا الآن بالضبط فيني أضبط يعني أبعاد الأشكال بالاستناد على مزايا البرنامج. فقط أني أقلل الزاوية عشان يكون في معي تطابق ما بين الصورة الخلفية أو الشكل المأخوذ للصورة الخلفية وأيضا الشكل الأمامي. خليني أختار كنترول زائد دي للشكل وأحطه على طرف. الشكل الأول رح نختار له بدون إطار، وبنختار له تعبئة باللون الأسود، وبتوجه إلى الشفافية وبقلل بالشفافية وليكن معاي بهذا الشكل الجميل يا أصدقاء. نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار الشكل البيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت وبنكر مع السحب عشان أرسم دائرة. لاحظ مثلا تكون معنا عند حجم رأس الببغاء وليكن حسب العنصر الرئيسي يلي عندك يا بالصورة، بإمكانك تختار هذا المظهر الجميل. بختار الآلة بدون إطار. رح نحدد المستطيل اللي أخذناه باللون الأسود وجعلناه شفاف. بحدد مفتاح الشيفت وبنكر على الدائرة، ومن دمج الأشكال رح نختار الطرح عشان نحصل على الإضاءة والتركيز على العنصر الرئيسي الموجود معنا بالصورة. رح أرجع الآن هذا الشكل وأعمل هذا التطابق، وبتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار المستطيل وبنكر مع السحب لأرسم مستطيل أستغني من خلاله عن كل هذه المساحات وأترك فقط نافذة أو شكل معبر عن شريط المهام. رح نحدد الشكل الخارجي أو الشكل الخلفي عفوا، أضغط مفتاح الشيفت وأحدد المستطيل، وأيضا من دمج الأشكال رح نختار الطرح. بختار لي هذا الشكل بدون خط إطار والتعبئة باللون الأسود، وأختار شفافية نوعا ما قليلة مش كتير عشان شريط المهام يظهر معانا بشكل جدا جميل. رح أرجع وأحدد على الصورة يلي بالخلفية يلي جعلنا التأثير بلور، ونضبط الآن الإضاءة بانعكاس أو بتعاكس تام مع صورتنا يلي هي بالمقدمة. يعني بعد ما أنتهي من ضبط كل شيء بجي إلى السطوع وبضبط السطوع عشان أعزل الخلفية عن الصورة الأمامية وأحصل على آخر مخرج جميل لتصميم السلايد الأول. رح نتوجه الآن إلى الشريحة يلي وضعنا عليها الماتريال والمواد. رح أحدد النصوص الرئيسية اللي هي العناوين الرئيسية، ونختار كنترول زائد سي، وبجي إلى شريحتنا الرئيسية وبختار كنترول زائد في، ورح نبدأ بالتلوين وليكن معاي نختار اللون الأبيض. هذا هو اللون الأبيض. رح نحاول الآن نرتب هذه المسميات بجانب بعض البعض بشكل أفقي. تمام، وعلى الشريط العلوي هلأ رح نضبط المساحات أي المسافات ما بين هذه النصوص بطريقة جدا جميلة، وهذه مثل ما تكلمت أنها تعبر عن أقسام المشروع. أنت بتختار المسميات حسب المشروع اللي أنت شغال عليه. بعد ما أحددهم كلياتهم بتوجه إلى تنسيق، وبنختار محاذاة إلى الأعلى، وبختار توزيع أفقي. رح نتوجه إلى الشريحة يلي فيها الماتريال وبنختار العنوان، وباخذ كنترول زائد سي، وبجي إلى شريحتنا الرئيسية وبختار كنترول زائد في. رح نختار اللون الأبيض ومنكبر حجم الخط شوي بما يتناسب. رح نعمل عملية عزل للعناوين بهذا الشكل عشان أحصل على ترتيب نظامي لعنوان المشروع، وليكن كلمة كرياتيف رح تاخد حيز أكبر، وباوربوينت بروجكت رح نقلل شوي من حجمه بحيث أحصل على موضوع جميل ومتناسق للعنوان. فمنكبر حجم الخط شوي جميل، وليكن عندي 34 أعتقد يكون معنا مناسب جدا مناسب. ممتاز، هذا بما يخص موضوع العنوان. بجي إلى الكلمة الرئيسية وبحول الأحرف كلها إلى أحرف كبيرة، وبنختار بولد. خلني أصغر كمان شوي حجم الخط لحتى يرجع ويكون عندي الوضع جدا جميل ومناسب. نتوجه إلى الشريحة يلي فيها الماتريال ونبذة أو حول أو فينا نقول الوصف أو الديسكريبشن عن المشروع كمقدمة. بنختار ونسخ. طبعا نحن بيكون مجهزين كل هذه النصوص. راح اختار الوصف ونختار لون وليكن عندي مثلا، ونختار اللون الأبيض للنص. تمام. الآن بجي بختار كلمة حول
بس انزلها للاسفل شوي، اعمل شويه تنسيقات بسيطه ونختار بولد عشان يكون الموضوع واضح تماما. بحدد النصين ومن تنسيق الشكل بنختار محاذاه الى اليسار عشان نعمل الضبط الجميل للنصوص. راح اتوجه الى قائمه الادراج، ومن اشكال بنختار المستطيل ذو الزوايا المستديره وبنقر مع السحب. إذا كان في عندك يعني فينا نقول اللي بيحب يقرأ أكثر عن هذا المشروع، وصف المشروع أو من نحن أو النبذة عن المقدمة، إذا مش وسعت معك فأنت بتضبط شريحة تانية. خلني أصغر شوي الوصف يكون هيك مناسب مثلا، وبجي إلى هذا المفتاح بختار له بدون إطار، وخلني أختار لون وليكن عندي على سبيل المثال هذا اللون، وبجي إلى التأثيرات ورح نختار عندي توهج واختار نفس اللون للتوهج. تمام، واقلل الشفافية عشان اعمل فقط اضاءة حول المفتاح، فقط اعمل هالة ضوئية حول هذا المفتاح بطريقة جدا جميلة. رح نختار مربع نص جديد وبنكتب فيه النص يلي هو عبارة عن learn more، تعلم أكثر، اقرأ أكثر، أو للمزيد أو ما شابه ذلك. بعد ما كتبنا النص بقوم بتصغير حجم النص بعد الشيء أو حجم الخط ونضعه بهذا المكان بالضبط يا أصدقاء. بختار له نمط ظل، أو فينا نتوجه إلى خيارات النص، ومن الظل الآن بعدل فقط لا شيء بالشفافيات عشان الظل يعني يضح معنا بطريقة جميلة ويكون في معزل عن الخلفية لهذا المربع. إذا كان عندي بلون باهت ففيني أعمل باستخدام الظل منطقة العزل تماما. رح نتوجه إلى قائمة الإدراج، ومن أشكال بختار شكل بيضاوي، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان أرسم دائرة صغيرة بمساحة معينة للتحلاية فقط لا غير. بختار الآلة بدون إطار والتعبئة بنفس اللون تماما يلي أخذناه عشان يكون معنا مساهم كهوية بصرية. نتوجه إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار مثلث وليكن عندي هذا المثلث، أضغط مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب. رح نتوجه إلى استدارة وبعمل استدارة إلى اليمين، بختار له بدون إطار وتعبئة باللون الأبيض. خلني أوسع شوي عشان نشوف الموضوع بجماليته يا أحبة. تمام، هاي الدائرة كمان كنترول مع الشيفت ومنصغرها حبة شوي عشان الموضوع يكون جميل جدا ومناسب. هذا عبارة عن مفتاح للزينة فينا نقول كمظهر جميل فقط لا غير. بحدد الشكلين وبضغط على مفتاحي كنترول زائد جي ويكون معنا عبارة عن جروب. الآن لحتى نعمل المفاتيح الخاصة بفتح القائمة، هذا عبارة عن مظهر جميل بمحاكاة مواقع الويب أو تطبيقات الويب بالعموم. أضغط شيفت وأنقر مع التحريك لأرسم يعني قطعة مستقيمة صغيرة، أضغط شيفت وأرجعها بما يتناسب. بختار لها لون أبيض وبنختار سماكة معينة وليكن معي هذا الشكل جميل. أضغط كنترول مع الشيفت وبسحب للأسفل، أضغط شيفت وبحرك لليسار شوي، أضغط كنترول مع الشيفت وبنحرك أيضا للأسفل شوي. تمام، أضغط شيفت وبحركه إلى الخلف شوي. القطع الثلاثة بنحددهم وبختار لهم كنترول زائد جي ليكون معنا عبارة عن شكل واحد معبر عن القائمة. نتوجه إلى الشريحة اللي مجهزين فيها أيضا الماتريال، وفي عندك أيقونات مواضع التواصل الاجتماعي على سبيل المثال اللي ممكن تربط هذا المشروع من خلالهم. راح اختار توزيع مناسب لهم وليكن عندي طبعا من خلال موقع الفريبك بإمكانك تختار أيقونات، خلينا نضعهم بمكان مناسب أول شيء. تمام، وتحمل أي حزمة أيقونات على بالك. أضغط شيفت وبحرك للأسفل عشان أعمل يعني توزيع يكون جميل للغاية. بإمكانك تربط مثل ما تكلمت باللقاءات السابقة، واللي ما تابع هذه اللقاءات رح أترك كل الروابط موجودة بوصف هذا الفيديو، كيف نعمل ربط مع الفيسبوك، مع تويتر، مع اليوتيوب، مع الانستغرام، مع أي رابط خارجي ممكن تربطه مع هذا المفتاح. لمجرد النقر عليه رح يقوم بالتوجيه مباشرة إلى هذا الموقع. بتوجه إلى الشريحة الخاصة بالماتريال وعندي الأيقونة الخاصة بالمشاركة، وبغير لونه من خلال تنسيق اللون، وبنجي إلى اللون وخلني أختار هذا اللون كونه نحن استخدمناه أساسا بالعائلة اللونية أو بالتصميم كعائلة لونية. أضغط مفتاح كنترول مع الشيفت وبنصغر شوي الحجم. تمام، بشكل بسيط فقط لا غير، نسحبه يكون معنا إلى هذا المكان. جميل، بيكون احنا صممنا الشريط المهام الخاص بإيش؟ بالقوائم. بقي عندي موضوع ال AR وال EN، بختار كنترول زائد C وبجي بختار كنترول زائد V. تمام، وبجي إلى الأعلى وبختار لهم لون أبيض، نختار بولد ومنصغر حجم الخط بعض الشيء لأن هي عبارة عن رموز جدا بسيطة. أضغط مفتاح الشيفت وبحرك لليمين
وبضغط مفتاح الشيفت وبحرك أيضا لليمين. فيلي موجود الآن باللغة العربية مثلا ممكن نلونه بلون معبر عن اللغة العربية، مثلا هذا خليني أختاره بهذا اللون. تمام. أي نحن موجودين باللغة الإنجليزية، لما راح ينقر على واجهة اللغة العربية وراح يتحول كل شيء موجود إلى لغة عربية، راح يتحول معي هذا إلى لون البرتقالي وهذا إلى اللون الأبيض. ممتاز جدا. صفت عندي فقط عبارة عن رمز أو أيقونة لصورتك الشخصية، أنت كمدرب أو محاضر أو معد لمشروع معين. أنا كنت مجهز صورتي بصراحة بشكل دائري وبختار كنترول زائد في، هذه صورة حساب المستخدم. راح نكبر شوي وناخد مساحة معينة يكون بوضع جميل. انت بتختار يعني يكونوا قبل او يكونوا بعد، انت بتختار موضع اللي بيناسبك، وربما يكون بهذا المكان. مهم صورة الحساب يفضل انه يكونها موجودة لصاحب هذا الحساب، وليكن معنا مثلا بهذا الشكل. رح نقوم بتكرار مربع النص الموجود بالديسكريبشن او بالوصف كنترول زائد دي، واذا كان في عندنا تعليمات لاداره الموقع، للتبديل بين اللغات، للتجوال ما بين الاقسام، اي ارشادات بتحب انك تضيفها فممكن تضيفها انت باسفل الشاشه بهذا الشكل بالضبط يا أحبم. هذا عبارة عن ديسكريبشن أو وصف إضافي يلي بحب يقرأ نبذة عن كيفية التجوال ضمن هذا المشروع. رح نتوجه إلى إدراج. قبل ما نتوجه إلى إدراج خليني أشرح لكم فكرة جميلة جدا عن موضوع الارتباطات. ربما القسم الواحد فيه أكثر من شريحة، القسم الثاني بيتكلم عن أكثر من فقرة، القسم الثالث فيه أكثر من شريحة، وهكذا. كيف ممكن نحن نعطي تقسيمات نظامية لهذه الشرائح بطريقة جدا احترافية؟ لحتى نعطي نبذة عن العمل فرح نشرحه الآن بالشريحة الرئيسية. نتوجه الآن إلى إدراج، ومن أشكال نختار خط المستقيم. أضغط مفتاح الشيفت وأنقر مع السحب لأرسم خط مستقيم جميل. طبعا هو مستقيم جميل لأنه مستقيم وبختار لأنه مثلا معاي اللون الأبيض، لكن فينا نقول نحن كاشف أو داجن، تمام، بشكل أكبر بهذا الشكل. بختار منه كنترول زائد دي وبغير لونه إلى اللون الأبيض، وبنغير السماكة إلى سماكة أعلى شوي وليكن بهذا الشكل. أضغط مفتاح الشيفت ومنقلل من عرضه أو من طول القطعة المستقيمة، وبضبط الآن القطعتين فوق بعضهم البعض وليكن معاي بهذا الشكل. أضغط شيفت ومنرجع إلى الخلف. ممتاز. رح نتوجه الآن وبختار أي مربع نص، سواء أعمل دوبليكيت تكرار أو أضيف مربع نص جديد، ما فيش مشكلة. أضغط على 0-1 بمعنى نحن الآن بالشريحة رقم 1. طيب خلني أصغر شوي، تمام، بما يتناسب مع هذا الشريط وليكن بهذا الشكل. بضغط كنترول مع الشيفت وبنقر مع السحب وبكتب الرقم النهائي، وليكن عندك كل قسم مؤلف من 4 شرائح أو 5 شرائح. خلني أضيف 0-5 بمعنى أنه في عندي هون 5 شرائح. ممتاز. بتوجه الآن إلى إدراج، ومن أشكال رح نختار شكل السهم، رح نختار هذا الشكل. بنقر مع السحب لأرسم هذا السهم، وأيضا بختار له بدون إطار، والتعبئة تكون معي باللون الأبيض أو باللون نفسه البرتقالي. جميل جدا. خليني أسحبه للخلف شوي ونكبر عشان نعرف كيف نضبط الموضوع. الآن بضغط على كنترول مع الشيفت ومنصغر حتى يعني شيء مناسب يكون واضح ويكون يعني ما في هذا الحجم الكبير. ممتاز. بختار كنترول زائد شيفت وبنقر مع السحب لحتى نعمل له تكرار إلى الطرف الآخر. نتوجه إلى استدارة ونعمل انعكاس أفقي له، بمعنى حتى أنا أقلب ما بين الشرائح. بضغط على هذا السهم لكل قسم. أنا موجود مثلا بالقسم الأول، باجي بقلب الشرائح 1 2 3 4 5، وأيضا هون برجع إلى 4 و3 و2 و1 إذا كنت بالشريحة الخامسة. بهذا الشكل يتم التقليب ما بين الشرائح الفرعية لكل قسم محدد. بهذا الشكل يا أحباب بيكون نحن انتهى معنا تصميم الواجهة الرئيسية لمشروعنا بطريقة احترافية. كيف ممكن نبدأ بربط المشروع بشرائح تانية؟ طبعا موضوع الصورة الآن هو بسيط عندك، بإمكانك تغير الصورة. أنقر باليمين وتغير الصورة وتختار من ملف، تختار من حافظة، من انترنت، من أي مكان. مهم تغير الصورة وبتنزل الصورة جديدة بنفس المكان تماما. حبيت تحذف هذه الشفافية بتزيلها وتعدل أي شيء على بالك، ما عندك مشكلة بالموضوع. الفكرة الرئيسية أن نقوم بربط الشرائح الرئيسية مع الشرائح الفرعية. أول أمر رح نتوجه إلى قائمة عرض الشرائح، ومن إعداد عرض الشرائح رح نختار مستعرض دون مراقبة عشان ما يتم الانتقالات ما بين الشرائح إلا من خلال الإجراءات أو الارتباطات. رح نعطي موافق. مثل ما اتفقنا أن هذه الشريحة تسمى الشريحة الرئيسية، لهيك خلني أميزها
فقط بلون نحن موجودين بالشريحة الرئيسية وليكن معي هذا اللون، نختار اللون الأصفر. أنا بدي أنتقل إلى القسم الثاني. طبعا إذا حبينا ننتقل ضمن القسم الهوم نفسه، إذا عندنا 5 شرائح فرعية ضمن قسم الهوم نفسه، رح نتعلم كيف نعمل الارتباطات مع الشرائح الفرعية. ركز معي وعلى مهلك بهذه النقطة. أول شيء رح نعمل ارتباطات للشرائح الرئيسية ومن ثم الفرعية لكل قسم بما يتطلب 2 3 4. مش شرط يكون عندك لكل قسم 5 شرائح. تمام، أنا عندي تبويب 2 3 4، فأحتاج 4 شرائح ثانية. أنقر باليمين ونختار تكرار للشريحة. رح نزيل منها نصوص عشان فقط نحن نقوم بعملية التمييز ما بين الشريحة الرئيسية والشرائح الفرعية. هذه عبارة شريحة تعود إلى القسم الأول، فلهيك أنا برجع اللون الأبيض، هذا اللون الأبيض للتبويب الأول العنوان الأول، والثاني بنرجع بنلونه باللون الأصفر. هذا هو اللون الأصفر، أي أني موجود الآن بهذا القسم. نفس المبدأ، أرجع أنقر باليمين ونتوجه إلى تكرار الشريحة. هذا اللون بنرجعه إلى لون أبيض، تمام، والأيقونة أو القسم الثاني بنرجعه إلى اللون الأصفر، أي أن هذا المحتوى يعود إلى هذا القسم. أنقر باليمين وبتوجه إلى تكرار الشريحة، ونفس المبدأ، هذا راح نلونه باللون الأصفر وهذا بنرجعه إلى اللون الأبيض يا أحبة. ننقر باليمين وبناخد شريحة جديدة، أو عفوا ناخد تكرار للشريحة. عندي هذا اللون راح نرجعه إلى اللون الأبيض، عفوا هذه الأيقونة أو هذا مربع النص برجعه إلى لونه الأصلي، وهون بختار اللون الأصفر. ممتاز. نرجع إلى الشريحة الرئيسية. هذه الأيقونة ماني محتاج أعمل لها أي ربط، أو هذا العنوان، ليش؟ أنا أساسا موجود ضمنه. فلهيك رح أجي إلى العنوان الفرعي هذا مثل ما أنا شايفين، وبتوجه إلى إدراج، ومن إجراء بنختار ارتباط تشعبي مع الشريحة يلي رقم 3 واللي هي معبرة، تمام، معبرة عن القسم الثاني. تمام، وهذه تمام، برجع بحددها كمان وبتوجه إلى إدراج وإجراء، ونختار ارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي رقمها 4. ممتاز. ومن ثم الشكل التالي بتوجه إلى إدراج إجراء، ومن ارتباط تشعبي بنعمل ارتباط تشعبي للشريحة رقم 5، ومن ثم موافق، ومن ثم موافق، وأخيرا بتوجه إلى إجراء وارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي رقمها 6. جميل جدا. هذه الارتباطات لازم تكون هي نفسها في كل الشرائح، لذلك بحدد الكل وبختار كنترول+C، ورح نجي إلى الشريحة الثانية. بالشريحة الثانية أنا هدول ما بقيت محتاجهم لأني أنا بدي ألصقهم مع ارتباطاتهم. ممتاز. أما الآن الشكل الرئيسي الأمامي اللي لونه أبيض وفي ارتباط رح أقوم بإزالته، وبعمل ارتباط إلى المفتاح الأول حتى يرجعني إلى الشريحة الرئيسية. فبتوجه إلى إدراج والارتباط وارتباط تشعبي إلى الشريحة اللي رقمها 2 وأعطي موافق. الآن برجع بحدد كل هذه الأشكال بما فيهم ارتباط الشريحة رقم 2، بعطي كنترول+C، ومن ثم الشريحة التالية. أنا محتاج هذا ألصقهم وهذا ألصقهم، تمام، هذا أتركه مثل ما هو الآن، أنا ماني محتاجه لأن نحن ضمنه أساسا فما بغيره. بقوم بإزالة كل هذه العناوين وبختار كنترول+V، يعني بلصق عناوين جديدة مع ارتباطاتها. طبعا كوني أنا موجود الآن بالشريحة اللي هي رقم 4 المعبرة عن هذا القسم، فرح أرجع هذا إلى اللون الأبيض، تمام، وعندي أيضا كمان مفتاح الهوم برجعه إلى اللون الأبيض، وأقوم بربط هذا المفتاح مع الشريحة اللي رقم 3. فبتوجه إلى إدراج، ومن إجراء نختار ارتباط تشعبي إلى الشريحة اللي رقمها 3 وأعطي موافق وأعطي موافق. وطالما أني موجود بهذا القسم الآن رح نلغي الارتباط بهذا الشكل، هذا إزالة ارتباط، وبنلونها باللون الأصفر عشان يعبر أني موجود الآن بهذا المكان. برجع بحدد كل هذه العناوين وبختار كنترول+C، وبتوجه إلى الشريحة التالية وبختار كنترول+V. خلني فقط أنا أطبقهم فوق الأصليات بالضبط. تمام يا أصدقاء. وبنفس الطريقة رح نعمل ارتباطات بكل الشرائح، يعني وين ما كنت أكون يكون معي حرية التجوال ما بين الأقسام بالعموم. ممتاز وجميل جدا. لأن نحن لو شغلنا العرض التقريبي من هاي الشريحة أي من الشريحة الرئيسية رح نشوف نموذج مبتكر لتصميم واجهة باوربوينت بطريقة احترافية مع تجوال ما بين الشرائح. لاحظ الشريحة اللي رح أفوت عليها على هذا القسم رح تتلون معي ومعي حرية بالانتقال إلى أي قسم أرغب. ما تبقى من مشروعنا اليوم يا أحباب كيف ممكن أعمل ارتباطات للشرائح الفرعية لكل قسم، الشرائح الفرعية لكل قسم، لحتى يستدل أني على الشريحة رقم 1 خليني أعمل تكرار
تمام، كنترول زائد دي للرقم 1، وناخذ له مظهر جميل بحيث انه هذا الرقم يتغير الى 2 و3 و4 حسب موقعنا بالشريحة. راح اشيل البولد ونكبر حجم الخط الان بعض الشيء، وراح نختار نوع خط يكون فيه شيء من بولد او نمط خط يكون يعني عريض ان صح التعبير، وليكن معي مثلا هذا النوع. جميل، هذا نوع الخط. طيب الان راح احدد على هذا النص اللي هو فيه الرقم 1، بسحبه الى موضع معين بطريقة تلفت الانتباه، وبتوجه الى خيارات النص. التعبئة راح اختار تعبئة متدرجة، وبختار يكون عندي اياها من لونين. بختار اللون الاول لون ابيض، والثاني ايضا بختار لون ابيض بعد ما اختار طبعا اتجاه يمين ويسار. هذا اللون ايضا برجعه الى اللون الابيض وبجعله شفاف بنسبة معينة ليكون معنا بهذا الشكل. طبعا من خيارات الظل ممكن انك تختار ظل الى اليسار، هذا ظل الى اليسار ونقل شافية شوي عشان يكون معنا تداخل جميل للغاية. طبعا انا محدد الان على مربع النص الخاص بالرقم 1، راح اتوجه الى تنسيق الشكل وبنختار ارسال الى الخلفية. بجي بحضر الى الامام مستوى ممتاز لحتى يكون معي امام الصورة وخلف المستطيل الشفاف، هذا المستطيل اللي فرغناه بالشكل الدائري، واحصل على ترقيم جميل. طبعا الآن فيني أنا أضبط المكان بطريقة تكون معي جميلة ويكون في عندي لفتة لترقيم الشريحة. الآن راح أنقر باليمين وأضيف عندي 5 سلايدات فرعية. نفس الموضوع يلي راح أطبقه على هذا القسم فيك تطبقه أنت على كل قسم حسب عدد الشرائح لكل قسم. أنقر باليمين وأضيف شريحة جديدة، أي تكرار للشريحة نفسها بهذا الشكل. أنا محتاج أني لما أتوجه إلى إشارة النكست الموجودة بهذا المكان يقوم بنقلي أولا إلى الشريحة التالية اللي هي رقم قديش، اللي رقم 3. برجع بتوجه إلى إدراج ارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي رقمها 3 ونعطي موافق ونعطي موافق. برجع إلى الشريحة التالية. إذا حبيت الآن أرجع إلى الشريحة السابقة برجع إلى إدراج وإلى إجراء وبعطي ارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي رقمها 2. أرجع إلى الشريحة الفرعية الأولى، تمام، يلي هي نفسها أساسا الشاشة الرئيسية. الآن بالشريحة نفسها اللي رقم 2 بجي بغير هذا الرقم إلى 02. جميل، أصبح عندي تمييز وتعبير أنه أنا من خلال دخولي إلى هذه الشريحة بعرف حالي أني موجود بالشريحة رقم 2. وأيضا بعمل تدرجات أو شيء تقريبي، يعني أضغط على مفتاح الشيفت وبنقر مع السحب عشان احنا نعطي مسار أطول لطول هذا القطعة المستقيمة عشان تعبر أني أنا انتقلت إلى مرحلة أخرى متقدمة. خلينا نشغل ونشوف كيف صار معنا الموضوع عشان الأمر يكون معبر بالضبط. لما أنقر على النكست لاحظ الآن هون عندي طول المسار، يعني أنا بالشريحة رقم 2 راح نوصل إلى 5. لما أرجع تمام بهذا الشكل، وهذا اللي أنا قصدته بالضبط يا أحبة. ممتاز، جميل جدا. الشريحة الفرعية الأولى بجي بعملها أيضا دوبليكيت أو تكرار تماما، ونفس الشيء بجي بغير هذا الرقم إلى 03. واعتقد عرفتوا ليش تركنا بالخارج باين حتى هو تمييز وهو سهولة في التعامل معه. بجي نفس المبدأ، بجي بطول المسار، بضغط شيفت وبطول المسار وليكن معي على هذا الشكل. هذا السهم الآن راح أعدل ارتباطه إلى الشريحة اللي رقمها 3 لأن السابقة هي الشريحة رقم 3. برجع إلى إدراج وبختار إجراء وبنختار ارتباط تشعبي، ومن شريحة بجي بختار إلى رقم 3 موافق ومن ثم موافق. ممتاز جدا. بالشريحة رقم 2 أنا بدي أعمل ارتباط لهذا السهم إلى الشريحة التالية اللي هي هذه الشريحة اللي رقمها 4. بتوجه إلى إدراج إجراء وارتباط تشعبي إلى الشريحة يلي أصبحت رقمها 4. ممتاز جدا لحد الآن. الشريحة هذه الفرعية رقم 3 برجع بنفس الطريقة بنعمل تكرار للشريحة وبغير رقم أني أصبحت بالشريحة رقم 4 وبضبط المكان بالضبط تمام. وبجي بنفس الطريقة تماما باخذ هذه القطعة المستقيمة وبزاود على طولها وليكن معي على هذا المكان. بجي بعمل رجوع للسابق اللي هي الشريحة رقم 4 ونحن متواجدين بالشريحة رقم 5، فرح نغير الإجراء من الشريحة رقم 3 إلى الشريحة اللي رقمها 4. وأيضا لما أكون بالشريحة رقم 4 هذا السهم رح ياخذني إلى الشريحة رقم 5. بتوجه إلى إدراج إجراء وارتباط تشعبي مع الشريحة اللي أصبحت رقمها 5.
ممتاز جدا. الآن نحن هون مش موجودين بالشريحة الرابعة، رح نتمم العملية وأضيف شريحة جديدة، فبختار تكرار للشريحة. بجي أول شيء منطول السهم أو المستقيم عفوا إلى آخر طوله، تمام، بحيث نحن وصلنا إلى النهاية، وعندي الرقم 4 بنعدله إلى الرقم 5. هذا رح نرجعه إلى الشريحة يلي أصبحت رقمها 5، فبعد الارتباط إلى الشريحة يلي رقمها 5، تمام، بهذا الشكل موافق وموافق. وأيضا بالشريحة الخامسة بعدل الارتباط إلى الشريحة يلي رقمها أصبح 6. بجي بختار ارتباط تشعبي، ونجي بنختار شريحة ارتباطها مع الشريحة اللي رقمها 6 ومن ثم موافق. هذه الخطوات البسيطة فقط لا غير. الآن كل ما هو عليك انك تغير المحتوى، سواء كان صورة، سواء كان نصوص، عناوين، اي شيء. ارتباطات القسم الاول مع الشرائح الفرعية اصبحت كلها جاهزة، والاقسام الرئيسية اصبحت كلها جاهزة. وانت حتى ما اطيل معكم بهذا الفيديو، هي نفس الطريقة بتعمل شرائح فرعية لكل قسم حسب ما يتطلب. الشريحة الاولى بقوم بحذف مفتاح الديليت، وبقوم بحفظ المشروع ومن ثم تشغيل المشروع وتجربته للوهلة الأولى. نحن الآن بقائمة الهوم، بإمكاني أتوجه إلى أي قائمة بحرية وجمالية. برجع للهوم، بعطي نيكست، وبنلاحظ شريط التايم لاين 3 4 5، تمام. برجع إلى نفس المبدأ 2 و1، وإذا حبينا نرجع نتجول ما بين الأقسام التالية فهي بنفس الطريقة تماما. أتمنى إن شاء الله أكون قدمت لحضراتكم الشيء الجميل والنافع واللائق فيكم كالمعتاد، فتكرما ولطفا من حضراتكم لا تنسوني ولا تبخلوا علي بالتفاعل، بالضغط على مفتاح اللايك وترك التعليقات. هذا أقل ما يمكن تقديمه لقاء هذا المجهود أعتقد المتميز والفريد والإبداعي، وأعتقد أني أستاهل بعضا من كرمكم من خلال فقط التفاعل. أترككم برعاية الله والقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.